तालीम और तरबियत का बेहतरीन मरकज दारुत तक़वा एजुकेशन सिस्टम इस्लामाबाद। أرحب بكم في الحلقة الجديدة من برنامجنا درر الأخلاق، وموضوعنا اليوم هي الأمانة. الأمانة هي خلق عظيم يدعو إليه الإسلام، وهي أحد أساسات ترابط المجتمع ونجاحه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. فهذه الآية تأمرنا بالمحافظة على الأمانة وأدائها بالصفة كاملة. وقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم الأمانة بأنها علامة من علامات الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له. فهذا يدل على أن الأمانة ليست خلقا فقط، بل هي شرط لصحة الإيمان. النبي صلى الله عليه وسلم كان أعظم الأمناء، وقد لقب قبل البعثة بالأمين، وكان يأمر صحابته بالمحافظة على الأمانة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. فهذا يحذرنا من التفريط في الأمانة، فإن فقد الأمانة هو دليل انتشار الفساد. الأمانة ليست في المال فقط، بل هي في الكلمة والوقت والعهود وكل ما يؤتمن عليه الإنسان. فلنكن جميعا من الأمناء، ولنربي أبناءنا على هذا الخلق العظيم الذي يضمن سعادتنا في الدنيا والفوز في الآخرة. نلتقي في الحلقة القادمة مع موضوع جديد من درر الأخلاق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.